اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة جاية لكم في فيديو جديد. دوسي لايك للفيديو، يلا بينا نعمل أحلى محشي كرنب ني في ني بطريقة سهلة جدا، مش هياخد معانا أي وقت. أول حاجة كده هجيب الخضرة بتاعتي وهبدأ إن أنا أقطعها كده على البلانشة بتاعتي قطع صغيرة. حاولي على قد ما تقدري إن انتي تعمليها تكون قطع صغيرة قوي. بصوا بالشكل ده كده. الخضرة بتاعتي عبارة عن شبت وبقدونس وكزبرة. في ناس بتحط يعني شوية كده من الكرفس، تمام. في ناس ما بتحطش البقدونس، يعني بيحطوا شبت وكزبرة بس. لكن معروفة ان خضرة المحشي بتحط فيها شبت وبقدونس وكزبرة. بخرطها كده، محدش بقى يقول لي نضربها في الكبة، ومحدش يقول لي بقى يعني الكلام ده. هي تتقطع كده بالسكينة، بتطلع في منتهى الجمال. هجيب بقى البولة اللي انا هحط فيها الخلطة بتاعتي وهبدأ احط الخضرة فيها. وهجيب طماطم، هجيب حوالي 5 أو 6 طماطمات، يا تقطعيهم يا اما تبشريهم على المبشرة. خلاص، فانا يعني حبيت ان انا اقطعهم. انتي لو عايزة تبشريهم تمام. قطع كده يعني صغيرة مش كبيرة اوي، هي الكاميرا مكبراها لكن هي تكون قطع صغيرة شوية كده بالشكل ده. عايزة تبشريها تمام. انا كده كده كان عندي شوية من الصلصة تسبيكة كده، بس تسبيكة ني في ني. يعني ايه تسبيكة ني في ني؟ يعني في الخلاط بضرب الطماطم وبحط معاها بصلتين، وبعد كده بحط الطماطم دي على النار لحد ما تتقل وتعمل معايا زي صلصة كده. هي دي اللي انا بستعملها، عشان كده بتكون ني في ني. تمام. هحط الرز بقى. حطيت كمية الرز بتاعتي. حطي بقى الكمية اللي انت هتعملي بيها المحشي بتاعك. خلاص، يعني كيلو، نص كيلو، كيلو ونص، اللي انت عايزاه. وهنزل بالصلصة اللي انا قلتلكوا عليها كده بالشكل ده. على فكرة بتطلع احلى بكتير من المسبكة اللي هي معمولة بالبصل والثوم والكلام ده. دي بتطلع احلى واطعم وطعمها بيبقى حلو قوي. وكمان احلى في ايه؟ احلى ان هي بتكون خفيفة، يعني صلصة وفي نفس الوقت خفيفة. هحط بقى شوية زيت كده حلوين. محشي يعني زيت، الزيت هو اللي بيخلي المحشي بتاعنا مفلفل وزي الفل. وطبعا هحط بقى شوية كده حلوين من الملح. وعندي بصلة بشرتها وحطيت عليها ملح وفلفل اسود، وحطيتها في التلاجة 10 دقايق، ربع ساعة بالكتير قوي. بس فالبصلاية دي بحطها كده، بتدي طعم تاني، طعم تاني بجد لخلطة المحشي. قلبتها طبعا، ولان البولة كانت كبيرة قوي فانا حبيت اجيبها، يعني حبيت احط في طبق كده يكون واضح بالنسبة لكم. هلف بقى. انا عندي محشي كرنب، ورق كرنب كنت سلقاه وحطاه في الفريزر. هلفه زي ما انتم شايفين بالشكل ده. هلفه بقى بالشكل ده اهو. بصوا اهو كده بالشكل ده. وهرصه عندي في الحلة بتاعتي. عملت الخلطة. البصلاية دي بتفرق. بلفه كده بالشكل ده. زي ما قلت لكم ورق الكرنب ده كان موجود عندي في الفريزر، سلقته في ميه وملح وكمون وركنته عندي في الفريزر. بطلعه يا دوبك يفك زي ما انتم شايفين، وبلفه عادي جدا. وعملت الخلطه معاكم ني في ني. البصلايه دي المبشوره دي اللي هي بنحطين عليها ملح وفلفل اسود، فعلا بتودي المحشي بتاعك في حته تانية. حتى لو انت عامله محشي مسبك، جربي ان انت تحطي عليه البصلايه دي، هتلاقيه فرق معاكي جامد جدا جدا جدا. بس كده. بصوا بنلفه ازاي. بجيب كده الورقة بتاعة الكرنب بتاعي وبحط عليها شوية من الرز وببدأ ألفها بالشكل ده. بس كده. بصوا هنعمل واحدة كمان. حتى الخلطة نفسها مش باينة ان هي متسبكة قوي، يعني فاهمين. هملى بقى الحلة بتاعتي واحط عليها الشوربة، يا دوبك هغطي الوش. ويلا بينا بقى نشوف المحشي بتاعي. المحشي بقى وجماله. بصوا شكله عامل ازاي. يا رب يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم. مستنياكم في فيديو جديد.